السلام عليكم سيمو. سيمو، لاباس عليك؟ بخير؟ الله يحفظك. ممكن تدوز معنا خويا في اليوتيوب؟ مرحبا. معنا خوتي، معنا سيمو تيبيع العطور بالجملة والتقسيط. نخليه يهضر معاكم، نعطيه الكلمه، يقول لكم، يعرفكم على المحل ديالو ويعرفكم على المنتوجات اللي عنده. مرحبا بكم الاخوان، كنتواجدوا بمدينة الفنيدق امام الوقاية المدنيه، في الدرب ديال الوقاية المدنية حدا البشويه ديال الفنيدق. اللي بغى شي حاجة بالجملة ولا بالتقسيط مرحبا بكم، محل مرحبا. الصراحة داكشي عندهم الروايح original. الصراحة انا خديت عندهم، خداو عندهم الدراري، خداو عندهم الاصدقاء ديالي. الصراحة حاجة زوينه، الصراحة والله العظيم خديت عندهم وانا عاود رجعت باش ناخذ عندهم عاوتاني، ولكن ها العربون. ها العربون، ها الاخت ما بغيتش تصور معنا الاخت. مرحبا اختي، مرحبا، بارك الله فيك. المهم كاين داكشي علاش ما حليتو فمكم الصراحه. السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم غتجيبكم واحد المحل ديال بيع العطور، جميع انواع العطور الممتازه. كاين شي حاجة original ومن الماكياج، من العطور. المحل غادي نخلي لكم العنوان ديال المحل والعنوان سيمو. راه كاين في هذه الزنقة هذه ديال الوقاية المدنيه. نعاود نصور لكم من بعد. هنايا en face مع الوقاية المدنيه. ايوا جيو ندخلوا ونبداو من العطور. تبارك الله، ها انتم كتشوفوا هذا الشيء هذا، هادو تبارك الله العطور، تبارك الله راه العطور كما قلت لكم ال original. انتم غادي تشوفوا معنا صاحب المحل، غادي يقول لنا، المهم يعطينا معلومات على المحل وعلى العطور. كما كتشوفوا هادشي ديال المستلزمات ديال البنات، داكشي ديال البنات ديال المشاطي وداكشي. وهنا كنجيو هنا الماكياج، جميع انواع الماكياج، ولكن qualité مزيانه الصراحة عندهم. انا خديت عندهم، تقديت عندهم داكشي اللي خصني. كيبيع بالتقسيط وبالجملة. المهم حنا غنسولو، غادي يقول لنا هوايا. هنا داكشي ديال التجميل ديال البنات، طلاء الاظافر، qualité مزيانه الصراحة. وهنا انا خديت عنده شي حاجة الصراحة. السلام عليكم سيمو. سيمو، لاباس عليك؟ بخير؟ الله يحفظك. ممكن تدوز معنا خويا في اليوتيوب؟ مرحبا. معنا خوتي، معنا سيمو تيبيع العطور بالجملة والتقسيط. نخليه يهضر معاكم، نعطيه الكلمه، يقول لكم، يعرفكم على المحل ديالو ويعرفكم على المنتوجات اللي عنده. مرحبا بكم الاخوان، كنتواجدوا بمدينة الفنيدق امام الوقاية المدنية، في الدرب ديال الوقاية المدنية حدا البشويه ديال الفنيدق. اللي بغى شي حاجة بالجملة ولا بالتقسيط مرحبا بكم، محل مرحبا. الصراحة داكشي عندهم الروايح original. الصراحة انا خديت عندهم، خداو عندهم الدراري، خداو عندهم الاصدقاء ديالي. الصراحة حاجة زوينة الصراحة والله العظيم خديت عندهم وانا عاود رجعت باش ناخذ عندهم عاوتاني، ولكن ها العربون. ها العربون، ها الاخت ما بغيتش تصور معنا الاخت. مرحبا اختي، مرحبا، بارك الله فيك. المهم كاين داكشي علاش ما حليتو فمكم الصراحه. كاين العطور، الروايح، الصبايغ، داكشي ديال الشعر، كل ما كيتعلق بالتجميل. شكرا، الله يرحم والديك، مرحبا. للنساء والرجال. الله يحفظك. لا كاين سميتو السيمو، بغيت نصور ولد تما. خليه يصور. كل ما كيتعلق بالنساء والرجال، بالنسبة للناس اللي عندهم les salons الحلاقة، بالنسبة للنساء والرجال كما تنقول لكم راه تبارك الله داكشي اللي علاش ما حليتو فمكم ما يجيكمش على البال شي حاجة ما كايناش. كلشي اللي جاتكم على بالكم غتلقاوها كاينه. انا تبارك الله خديت العطور من عندهم، خديت ال qualité مزيانه. شي حاجة اللي كدير تقريبا، كدير 1000 درهم، 1500، خديتها تقريبا خديتها ب 500 درهم، يعني تقريبا فرق كبير ما بينها وبين بلايص وحدين اخرين. بالنسبة كاين les testeurs، كاين ال original ديال les parfums، testeurs ديالهم ثمن زوين، بحال هادو les testeurs، بحال هادو les testeurs. بحال يارا، كاين les tissus بحال هادو، كيكونوا tissu origine، كيكونوا 250، 200. كاين بالنسبة لل origine عاوتاني كيديروا 450، 400 درهم، كل حاجه. وتا التخفيضات كيكونوا 50. فين اللي خدينا البارح؟ خدينا البارح هذيك راه هي ديك الفوق اللي عندها ديك اي انا خديت هذه، صراحة زوينه، ما كتبانيش مزيان، راه هي دايرة بحال العريسه جالسه. هذيك الصراحة زوينه، هي اللي كيديو الدراري دابا بس. ها هي داك، خديناها تبارك الله، الصراحة دير 1000 تقريبا 1200 درهم وصل تقريبا. فيها offerte دابا دايرين لها غير 550، كتبقى ب 500. بالنسبة لهذا الروايح، بالنسبة ممكن تعطي معلومات للاخوات اللي كيبغيو الروايح، للشباب والنساء. احسن حاجة كيديو الدراري هي ديك اللي ولدا خدا ولدك، اليكسير، وهاد Saint Laurent Sauvage، Bleu de Chanel، Versace Eros، هما اللي كياخذوهم بزاف دابا حاليا. شي حاجة زوينه، شي حاجة اللي هي qualité. صراحة qualité مزيانه. garantie. والاخوات واللي بغى شي حاجة ممكن دير معاه الثمن مزيان، اللي بغى يتقدى المحل، اللي عنده المحل، اللي بغى يتقدى في المحل ديالو يتقدى، دير معاه ثمن مزيان. مرحبا، خلي لكم النمرة ديالنا. بغيت التوصيل كيكون جميع البلاصة في المغرب، على حسابنا التوصيل. ممكن تقول لهم رقم التليفون ديالك، ممكن تخلي لهم رقم الهاتف ديالك. انا نخليها لكم 06 39 04 98 93. غادي نخلي لكم الاخوات في ال miniature التليفون ديال الاخ سيمو الفنيدق. ولكن الصراحة راه عنده داكشي زوين، الصراحه علاش ما حليتي فمك من المواد التجميل كلهم، بالنسبة للنساء والرجال، العيالات اللي بغاو يتهلاو في روسهم، بالنسبة للحلاقه اللي عندهم الصالونات يتهلاو في الصالونات ديالهم، يتهلاو في ال clients ديالهم، مرحبا والف مرحبا. ونخلي كلمة الاخ سيمو باش يقول لكم. مرحبا بكم، محل محلكم. بالنسبة للمحل فين كيتواجد، ممكن تصيفط لهم هنايا، كاين قدام. وهذا هو المحل، تيتواجد en face مع الوقاية المدنيه، نيشان مع الوقاية المدنيه. كاينين حوانت وحدين اخرين، ولكن كل واحد وشنو كيبيع. ولكن بالنسبة لهذا الاخ سيمو كيبيع هاد المواد ديال التجميل بالجمله، بالجمله، تنأكد على بالجملة والتقسيط. وكي راه كيصيفط لجميع المدن المغربيه، اللي بغى شي حاجه، اللي بغى يتقدى هكا، البيع والشراء ديالو اللي بغى، راه en face مع الوقاية المدنية هي هذه. ملي كتخرج من المحل ديالو كتبان لك على يدك اليمين. ايوا مرحبا بكم، وما تنساوناش من الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، وبارطاجيو مع العائلة ومع الاصدقاء باش كلشي يستافد. هكا كنكونوا كنتعاونوا. انا راه ماكشي كندير الاشهار بالمقابل. انا الاخ هذا عجبني المحل ديالو، عجبني التعامل ديالو، وعجبوني حتى المواد اللي كيبيع في المحل ديالو، داكشي عنده الصراحة زوين وعجبني وصورت عنده، ما كاينش حتى مشكل. وبالاذن ديالو هو موافق انني نصور عنده، بغى عجبو الحال بان شنو بغى انه نصور عنده، ما كاينش حتى شي مشكل. وهكا كنكونوا كنتعاونوا، علاش لا. كتبان لك شي حاجة الصراحة فيها شي حوايج زوينين، كتبغي تبارطاجيها مع الناس باش كلشي كيستافد، كلشي اللي بغى يبيع ويشري يبيع ويشري، اللي بغى يجي ياخذ باش اللي يستعمل داكشي الاستعمال ديالو، ما كاينش مشكل، علاش لا. وهكا كنكونوا كنتعاونوا، المهم كنعاونوا بعضياتنا كما تنقولوا، وتنبغيو زعما الخير للجميع، كلشي يجي يستافد، علاش لا. واللي يطلع للفنيدق، تنأكد عليكم هذا المحل راه كيتواجد في مدينة الفنيدق، ومرحبا بكم. كيكون حداكم كلشي. زعما الصراحة انا باش عجبني فيه جميع انواع العطور، جميع انواع المواد التجميل صراحه، وكاين les marques زوينين صراحه. هادشي باش عجبني المحل، قلت نتشاركوا مع اخواتي والاخوات اللي كيمشيو لتماك، ضروري ما يمشيو يزوروا هذا المحل هذا، لان غادي يلقاو فيه داكشي اللي بغاو يلقاوه فيه، علاش لا. كلشي موجود، الخير موجود الحمد لله، مغربنا كله الحمد لله فيه الخيرات كلها. ايوا اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال يا ربي. وهذا هو المحل، وخليكم على فيديو، وما تنسونيش من les likes والاشتراك، جزاكم الله خيرا. وما خليو لي في التعليق كيف جاكم هذا المحل، واش مهم، واش عجبكم. والمهم واتصلوا بالسيد قولوا له جينا من طرف عتيقه ام محمد، ما كاينش المشكل، كيتعامل مع جميع الناس صراحة، التعامل ديالو ونعم التعامل. ايوا انتم كتشوفوا اخواتي. ايوا الناس الحمد لله ناس متواضعين وناس كيتعاملوا زوين. ايوا اللي يحشمنا كما تنقولوا، اللي يحشمنا. ومع السلامة.